أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بلغ العلا بكل وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. मेरे निहायत प्यारे भाइयों, दोस्त और बुजुर्गों, स्टेज में बैठे हुए उलमा किराम वल इज़ाम,